اصلية، مو اصلية. مو اصلية، ومالتك مو اصلية. عادية. والله اصلية. عادية جايبتها. الاصلية الاصلية يمه. وقالت ستي. جايبتها. والماني. وقف وقف. ما شاء الله. انا سودي، انا سودي. انا سودي. شلونها؟ والله هاي اصلية. مشوخ. منو الاصلية؟ منو الاصلية؟ هاي من هاي؟ من هاي. هاي اصلا ايه من السعودية. من السعودية. ليه باي ليه باي؟ ما هاي. ليه باي؟ لصقت عليها. شلون؟ لصقت عليها. بس مالتي احلى، مالتي احلى. ترى سودة. ايوه ذا سودة. تعاي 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 تعاي. شو تسوين هنا؟ تسوقين؟ ها؟ ها؟ شربتي اليوم؟ شربتي؟ شت بقلاوه شت. مو قلنا مو زين الحلويات. ما شفت كثير. ها شويونه؟ شو ناش عندك تسوقين؟ تسوق لنا. رحت للبيت ما لقيتك. تسوي شو اسمه كل يوم بالمطعم مدينة. عاد بالبيت. يلا بالبيت. ناكل انا وعزام. حلو. ال Visa card انا اقول لكم ساعة تجيني رسالة. كذي. طط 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 طط. ايه. شنو؟ تجيني رسالة انت صارف 100 200. لا لا ما صار فارق. ال Visa card مو تاخذينها ال Visa card. لا هي. ال Visa card تخلصين الفلوس بيها. لا ما كلت بقلاوه؟ مو اصلية، مو اصلية. مو اصلية، ومالتك مو اصلية. عادية. والله اصلية. عادية جايبتها. الاصلية الاصلية يمه. وقالت ستي. جايبتها. الماني. وقف وقف. ما شاء الله. انا سودي، انا سودي. انا سودي. شلونها؟ والله هاي اصلية. مشوخ. منو الاصلية؟ منو الاصلية؟ هاي من هاي؟ من هاي. هاي اصلا ايه من السعودية. من السعودية. ليه باي ليه باي؟ ما هاي. ليه باي؟ لصقت عليها. شلون؟ لصقت عليها. بس مالتي احلى، مالتي احلى. ترى سودة. ايوه ذا سودة. ايمن يسجل والجمهور يحكي عليه. يعرفون عن دائما اكثر من هذا الشيء. شوف انا اتقبل النقد البناء، لكن اكيد النقد اللي السبب والغلط اكيد هذا انا ما ارد، الحمد لله والشكر ما يوم رديت على واحد، لكن هاي كل من تعكس اخلاقه وتربيته. قلت لك اتقبل النقد البناء، انه ايمن هاي مباراة مو زين، ايمن عادي، انه رايي ايمن ما يستحق، ايمن مع هذا. لكن الحمد لله والشكر مثل ما تعرف جاي يقدم في النادي وفي المنتخب، بعد هاي بقت يمهم هم الجمهور. لكن الجمهور انا بالنادي امانه الله يعني الجمهور داعمني الحمد لله والشكر. بالمنتخب اكيد يعني اذا ما تقول انت كمهاجم ما تقول، خاصة احنا لا يعني الحمد لله والشكر مستمرة بعد. ما ضعفان ليش؟ لا ما اعرف انزلهم والله. شو ما ضعفان انت؟ ما ضعفان ليش؟ المهم ما ينزل والله. ما ينزل وزنك؟ والله ما جاي تاكل؟ شو تاكل؟ والله التزمت حمل من هم ما ينزل. ايش قد التزمت كم يوم؟ اسبوع. اسبوع واحد؟ شنو التزمت بشنو؟ والله لا اتغدى بس اكل fitness. بس fitness؟ بس. وخبز وتمه؟ لا تركته. كله تركته؟ والله اسبوع بس ما نزلت. ما نزلت؟ والله ما نزلت. بس صاير خوش شاب. والله تخبل بس ما شنو هذه؟ خذ نسخن على السريع. واسبوع الاخر بعد شهر اجاني، اذا ما نازل 10 كيلوات اموتك. شو انا 10 عليك. يلا 5 كيلوات صايرين؟ تمام. اوكي. XO. XO. والله بجاه بيت الله ادعي، والله ادعي لكم، والله صمت لكم ذاك اللعبة، صمت لكم الخميس، الله شاهد قبل ما افطر ضليت يا رب ان شاء الله منتخبنا يفوز، يا رب ايمن وربعه يفوزون، يا رب وان شاء الله هسه هم اصومكم هذا الخميس، وان شاء الله ادعي لكم يا رب تفوزون يا رب، انت وربعك مو بس انت. يما وداعتك حالي تغير، على ساعة غيابك يما ما اقدر، يما وداعتك حالي تغير، على ساعة غيابك يما ما اقدر، يا وليدي يا ريت اليوم تحضر، وخوتك على فراق شلون تقدر، يا وليدي يا ريت اليوم تحضر، وخوتك على فراق شلون تقدر. والله ها بوسه بوسه لعيونك يا اخي. كاتب رب العالمين يسعدك. العلاقة بين المحلي والمغترب. عمي ترى هذا سؤال جريمة والله، يعني والله ما اعرف، يعني حتى انتم المفروض ما تسالونه، يعني اخوان احنا، يعني ماكو شنو المغترب، لا تقول مغترب، محترف. ما يخالف ما يخالف. انت من تقول مغترب سويت فجوة بين اللاعبين، اما انت تقول محترف، يعني انت تقول مغترب، يعني انت المغترب اكيد لاعب مو هذا، قول محترف حاله حال ايمن وامجد، هم محليين بس لعبوها okay محليين والمحترفين. رايك المنتخب الوطني يحتاج بشار حسن وسعد ناطح؟ انت وبعدين معك يا حبيبي، وبعدين معك انت ايش تبي؟ انت ايش تبي واخرتها معك؟ اقول لك مدرب، انا مو مدرب، مدرب هاي السؤال تسال المدرب مو تسالني. وانا غلطان وهضرب نفسي بالنعال اهو. شلون؟ شبين ذني البنات؟ شبين ذني البنات؟ قال انت ليش ايمن احلى من الليوثي؟ الليوثي هم حلو. وين يعرف الليوثي؟ بالكلية ويا رياضيات. ايه؟ ايه كليات هم يعني. إيه؟ والله ليث هم حلو، قلت لا ليث انا ما حكي عليه. إيه بس قال كان يقول ذاك هذا واحد كنا نشوف كمان والله انت تحبين ايمن كله ايمن، قلت لا والله ما اكفر ايمن ايسر ليوثي ما. زين وين لقينا وين رحتي الكلية انت؟ لا احنا جينا ناخذ هدوم، هذا وين نجيب على البحر سبت العالم سبت عطله. إيه؟ هذا يم كماليات يسمونه هدوم بي. ايه؟ وين لقى هن لقنك؟ هي ناخذ هدوم. يعني مشهور انت هسه. وهن شر ها وثياب بس خلاص صوره وياي. ها والله حجيت انا خسرت ام ايمن، قلت بلى رحت قالت والله انا ايش شايفتك وين؟ قلت انا شايفت ام ايمن. ايوه حاجة اخذ الصورة وياك. قربانك. خالي مو قال ممنوع الصورين. اي شو اسوي هنا؟ والله باكر اكيد، بس هسه تروح ترجع. نلعب على تمرين بشار مو بشار. اروح اخير 5 دقائق. والله امجد جاي عامل على الشقاق هذا. راح اشوفكم حبيبي، يعطيني بوسه. ما قصر قدام، ما قول لهم ايمن لا يقرصني، يلا قول لهم لا يقرصني، ما يقرص بوسه، ما قرصة. لا لا ما قرصة، لا لا يمي سلم عليهم، والله ما قرصك، سلم عليهم شلونكم، احبكم، يحبونك مو اخر ما قرصك، حلفت الله، حلفت لا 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 حلفت على الله قرصك. لا لا. شنو هاي؟ تعبت؟ تعبت؟ لا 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 من كل مكان اقرصك، من كل مكان، من كل مكان اقرصك. وهسه طارت الطيارة راحت الغربلة، قالوا بالليل. هسه هي وين؟ بالفندق. بالفندق. الطيارة. شو اسمها المس مالتك؟ مينا. المس؟ لا شقة الا شنو؟ انت وين؟ اعطيني قرصة العاد، قرصة حتى مسحة. بس مو لا خفيفة. والله خفيفة. اخليك بس قوي تراجع. لا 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 من هاي الصفحة. من هاي شو قرصة؟ هاي. اي ابوي ابوي ابوي. جماعة لا تلجم لا تلجم لا تلجم لا تلجم. فضيحة سليمان مطهر. عمر يتحول. سليمان طهر.